نعم خو. نار الله يدم، فهمت؟ تحرقني وسيدي محمد، الله يحفظك. شوف الله، شوف الله يحفظك من العافيه. يا سلام. قول اخوان شو الكشكوشه قداش الاخوان. الله يعطيك الصحه. ياك اخوان. دابا غادي نشعلوا العافيه. شوف oui oui oui، هذا هو الفران ديالنا الاخوان، هذاك يخدم بالعود. كتفرج في عمي الجيلاني تهضر. عليكم ديال الاخوان، كلشي بخير، نتمنوا تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. اليوم صوبنا واحد الابتكار جديد في قناة في العيش، اللي هو واحد الفران صوبناه من الطوله، وقعت عليه شخصيا وصيفطوا الرئيس الجيلاني في الواتساب ديالو وشافو، وقلت الجيلاني وجد لينا اش غنوجدوا اش غنديروا في هذا الفران ان شاء الله. غنجربوا اليوم في البرية ان شاء الله. ها هو السي الجيلاني راجع عندي ان شاء الله، وغادي نشوفوا واش غادي نطيبوا في الطاجين. نشوف جايبنا الدجاج، اللحم، شوفوا الجيلاني جايب. تبارك الله السي امين، اخويا ايوب، دير امور. الله يحفظك، الله ينورك. معنا الرئيس عبد الاله. شوف فين الرئيس. شوف السلام عليكم. السلام عليكم، مرحبا بكم عند السي ايوب في قناة فن العيش. اليوم ان شاء الله رحنا معروضين عنده طبخه شهية ان شاء الله. معنا الرئيس عبد الاله والاخوان. الرئيس عبد الاله راه من الناس اللي علمونا اتاي، فهمتي؟ وكيصحابونا ما غاديش نقولوها. شوف الناس اللي خونا ما عندهم شوية الصنعة ديال الاتاي، فهمتي؟ ولكن الشكارك ديال من عبد الاله ديالك، الشكارك ديالي جبتي معاك من قطر. جبت معاك من قطر. وشوف انا ما زدتك والو خويا على الاتاي، زدتك الغيزه. شوف يلاه عرفتك كضحك عليها. الله يسخر لك اخويا ايوب. الله يعاودك لي خويا عبد الاله. اخوان غادي نوريكم دابا الفران ديالنا اللي غادي نجربوه ان شاء الله اليوم في الطبيعة ان شاء الله باذن الله. وهذا هو الفران ديالنا الاخوان، هذاك يخدم بالعود. كنا كنديروا واحد القضية الطريقة التقليدية ديال اللاطه. هذا هو الفران ديالنا الاخوان اللي كتشوفوا فيه، هادو هما اللاطات ديالو ان شاء الله. غنشوفوا واش غيجيب لنا الجلال ان شاء الله، وغادي نطيبوا ان شاء الله. ان شاء الله نديرو فيه العواد من الفوق. هادو الاكسسوار ديالو برا باش كنحركوا الجميرات، غادي لي الجمر من التحت والجمر من الفوق وان شاء الله. ونشوفوا الطريقة كيفاش دايرة في انتظار يجي السي الجلال ان شاء الله. اخوان الرئيس الجلالي راه خلى الطوموبيل ديالو لهيه، ها هو في الجاي. انت ملي خرجتي والله ما عرفت. شوف فين راه هاني كلشي مزيان، صحيح. حوالك صحيح. واش كتحرك دجاجو؟ ايه عرفتي داك الفرينين ديالك والله ما غيخدم لي هذا. كي جاك الفران بعدا؟ وانت احنا شفتونا في التصوير دجاج هذاك جبتيه معاك هنا بعدا. هاك غادي نجربوا داك الشيء. طبيعي. شوف شوف اي صنتي ناضي كنادي. شوف اذا ما كان زعما الفرايرين زعما على داك الشيء اللي شفت غنضربوا لك على راسك ودي صح. حتى الفران ناضي. ها؟ ترى نعس فوق الصوت فران. عرفتي دابا جبت انا. هاد المرة جيت لا تبقى نصوب الطيارة. شوف هذا تكون مفاجأة. تعال شوف. شو العديل، شو العديل؟ تش العود. تخصو طا طا. السلام عليكم. وكذا الاخوان. شنو هانين. تشوف تشوف. oui oui oui. oui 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 oui. كحل شي اليوم. يا سلام. حلقون حنون. شوف هو كيقول لك كحلتي راه هي اللي كحلتها. دابا شو هذا؟ شو جايبهم كحلين؟ بغيت تجيبهم بالعيلة؟ لا اخوان ديما كنقولوا كحلتي كحلتي، اللهم الكحلواني. اخوان راه الجيري راه 3 ايام هو فهمتي مريض، فهمتي؟ دابا شوف جبنا لا ماشي مريض، كتخرج التغطية. خارج التغطية. دابا جبنا القنيات بغا يحيد يوم العين، فهمتي؟ جيبهم كحلين. الرياض الرئيس كلشي مزيان. مول عبد الاله مول كريكر. هاني كلشي مزيان، لاباس عليك. مول الاتاي صاحبي الزيت الله يحفظك. الناس ديال الاتاي خويا عبد الاله. مرحبا. تحياتي خويا. مرحبا بخويا، مرحبا بسي ايوب. الناس ديال الدروه. الله يحفظك خويا. سي امين. هذا غادي نسلم عليه، شوف غنسلم عليه. هذا راه المتتبعين ديالك. غادي نسلم عليه هنا. حتى كي داير الولد زين. انت كتسخن في هذا. اجا كتفرج في عمي الجيلاني تهضر. حشمان. غتدوزو الجلال. اي شوف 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 شنو هما هادو؟ كونية. الفران الجلال. راه خويا نطلعوا، راه نطلعوا على شي. حكم ميري ما جمعش اللي قالت. لي منك لي. الله الله يا سلام يا سلام يا سلام. شوف هذا الله يتهنى، هذا الجنوي هذا. الله يعطيك الصحة. وهذا واش كدير به مالو؟ هذا باش تحرك وباش والباله باش هذا كتحرك به القص ولا شنو؟ القص. اخوان داكشي شوف يا سلام، والله الا كيبان داكشي واعد وبركة يا سلام. هذه البركة ديالنا الرسمية، ياك هذه الغابة ديالنا، فهمتي؟ هاد الغابة بقى لها عبد الله يسجلها وحافظها في سميتو. نخلي الطوموبيل هي، انا راه ما قلتي لي انا هي وانا كنسحب الرومبو من هي. لا ماشي الليد ديالو، الليد ديالو. اخوان الدراري كيريقلوا لينا في الوليمة، يا سلام يا سلام يا سلام يا سلام. بصحتكم الرياس، راكم ناضين الاخوان، والله الا ناضين تبارك الرحمن. هالوليمه الاخوان يا سلام. سي امين وسي ايوب الله يبارك. تبارك الله يبارك، الله يعطيكم الصحة. هاي عرفتي كيفاش نمشي ندير انا وياك؟ نمشي نجمعوا العويلات. جمعت. لا دوك ما غادينش يكفاو، نمشيو نقويو انا وياك. شوف غادي ندير واحد، باغي نشوف عمي الجلالي، باغي نشوف عمي الجلالي، عمي الجلالي صافي. شوف دابا غنمشيو نجمعوا العويلات، اليس كذلك؟ اخويا بلا هذا راه كيشد التليفون ديال مو. هذا اخو عبد الله الصديق ديالي، قال لي عبد الله كيشد التليفون ديال الام ديالو وكيبقى يعاود الحلقات ديالهم كل حوا، كيبقى يعاود حلقة ورا حلقة. كاين ما كايناش الابي وماما. الله يخليهم لك. امين يا رب. اخوان دابا نمشي نعاون الدراري ونجمعوا دغيا العويدات ونقادوا الامور باش داكشي يطلع ناضي. اخوان القنيات ديالنا فين كيتغسلوا؟ في lavage. قال لك في lavage. فاش كيتغسلوا؟ اخوان الدري قال لك كيتغسلوا في lavage. هذا سميتو عندي خويا سميتو. جمعية؟ لا لا الغلاظ. الغلاظ. يلا تعال نشوف فين هما الغليظات. تعال زيد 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 زيد. بحال هذا، بحال هذا ياك؟ ها؟ النار هذا تا هو ياك؟ تا شوف انت قول لي ولا علي. اخوان هذا الولد راه متتبع ولكن راه ناضي تبارك الله، حربي والله الا حربي. انت شحال عندك من عام؟ 6 سنين. شحال؟ 6 سنين. طالع 7 سنين دابا الاخوان، وطالع في 7 سنين ناضي وحربي تبارك الله. والله يدور ويجمع في العويدات وداك الشيء. قلت لي نهزو هذا، قال لي لا لا خصنا نهزو الغلاظ ياك. ناضي الله يعطيك الصحة. باش يدير الجمر، قال لك باش يدير الجمر، هاد الغلاظ باش يديروا الجمر. هذا ولد عبد الله يعني راه مولف تا هو على الخرجات ومولف على ديما البرية ياك تا ديما الاخوان تا هو البرية من صغرو هو البرية. اخوان اليوم ان شاء الله غدوز معاهم واحد الحلقة باذن الله تعالى تكون ناضيه باذن الله تعالى. احنا غادي اخوان هالعويدات. ها دابا نرجعوا نجيبوا العود. قال لي خصنا نرجعوا ضروري نجيبوا العود، هادشي ما غيكفاناش. شوف حنا غادي نتبعوا الخطة ديالك ان شاء الله. انت شوف اللي قلتيها غادي نديروها باذن الله تعالى ياك. صافي مرحبا. اخوان فعلا مشيت عند بواه قلت لي واش هادشي كفا، قال لي لا مازال. اذا كلام الدري راه بري بصح والله الا بري يعني ناضي في البرية. قال لي مازال خاص العواد، الله يعطيه الصحة. اخوان مازال باقي ان شاء الله نجمعوا العويدات. سي محمد نبالي ونهرسوا دابا العود. ها يلا بالي اش نديروا لي دابا؟ عندك شي طريقه باش نديروها؟ ناضي ناضي يا سلام. بلاتي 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 اخوان شو حمزة شنو سي محمد شنو طاحت ليه باش يدير هذه؟ كتهرس فيها ديما. ديما يا سلام، سير هرس. يا سلام، هذه هي الطريقة باش كتهرس محمد. يا سلام اخوان، الله يتراوح، الله يتدري ناضي. الله يعطيك الصحة، الله يعطيك الصحة. زيد عاود هرس، ولا كتخليها بحالك ولا كتعاود تهرس؟ كتبقى تهرس حتى صغار ياك. سير. يا سلام، هرس الاخر. الله يعطيك الصحة، الله يعطيك الصحة. إخوان سي محمد الناضي هذا غادي يخرج دريري ديال البرية صراحة. الله يعطيك، شوف، الله يعطيك الصحة، الله يعطيك الصحة. يلا نمشيو نكملوا العويدات الأخرين. يلا إخوان، واحد البركة مع الإخوان. يا سلام، يا سلام. سي ايوب، واش اميكو واخويا؟ انا خو. يا سلام، القن حنقون. يا سلام. هادو شي مع الوالد؟ ها تشريتهم واش من عند الوالد؟ والله تشريتهم بالله. الله يعطيك الصحة. ياك اخويا. دابا غادي نشعلوا العافية. لا انا راه دابا راه العويفيه، انا شوف العويفيه انا نتكلف فيها انا وسيدي محمد دابا في الحين. هذاك الحق ديال الغابة، لا اويلي نحافظوا عليها. لا لا، الله يرحمك الوالدين. لا ما تخممش، شوف داك الشيء كلشي بالاحتياطات كامل. الله يرحم الفران باقي جديد تكيسي عليه، الله يرحمك الوالدين. كون هاني. شوف تكيسي، هذا فران سميتو فين العيش. هذا فران فين العيش، فين العيش فهمتي. وحنا غادي نجربوه فين العيش. كتشهى لي لاطه ديال الحوت في هذا غنطيبو فيه الحوت بسطيله، نطيبو فيه اش يقولوا ليه هذاك كيكة، كلشي طيب هنا. غندوزو 10 ايام في البرية، ما نحتاجو حتى شي حاجة من برا، خبز غيطيب فيه، ما غنمشيو نشوفو، ما غاديش نشوفو الحوانت لا جزاره لا ديك اللي يخليك نصيدو ناكلو نطيبو. العجينة كلشي على حسابك انت. شوف انت اللي كتعرف العجينة، انا تطلق علينا. اخوان انت اللي كتعرف العجينة. اخوان ان شاء الله غيكونوا واحد الحلقات باذن الله تعالى ديال البرية بهاد الفريرين ان شاء الله اللي صايب ايوب، غيكونوا فيه كلشي، غيكون فيه باذن الله تعالى طياب، غيكون فيه كلشي، كيكون فيه ان شاء الله. كيف قال هو البسطيله داكشي اللي غيعرف ليه هو بحال العجينة والخبز، انا اللي غنتكلف بها. كلشي غيكون في هاد الفريرين باذن الله تعالى ان شاء الله. ان شاء الله بجد الله. باقا بصميرة. راي الجلالي حنا درنا الثومه ياك سيدي، وهنا الاعشاب المنسمه اليازير وقت سيدنا موسى، الريحان هذا شوف سيدنا موسى الريحان استسمح، وهنا العطريه. عطريه من عطريه المعشبه، هذا الزعتر. دابا حنا درنا هذيك العطريه، راه درنا شوية اللي طيبنا به هو الريحان وسميتو اليازير والزعتر. هذا الزعتر هذا. هاد العشيبات منين هادو؟ ماشي من الجرده ديال امينه. هاد الشيء امين. اخوان هادشي راه طبيعي ديال الدار عندهم هادشي كامل. يا سلام. ها وهذه الملحة مليحة. يا سلام. ما نساوش رابينو زيت الزيتون، ومازال واحد العشبه اخرى. الله الله الله. يا سلام. مغمسه في زيت الزيتون. يا سلام. مازال دابا العطريه ديال الله الله. شمش مازال قزبر الكارم. الله الله قزبر الكارم. بابينو. يا سلام. دابا اش غادي ياك دابا غادي نشربو دابا. يا بسم الله. فهمتي؟ اخوان ايوب سير كيقاد في اللاطه ديالنا، وانا ان شاء الله غادي نمشي غادي نشوف خويا عبد الاله اشنو كيصايب لينا في الدكة، كيفاش غادي تطلع عنده الدكة باذن الله تعالى. يا سلام يا سلام. الله الله. يا سلام. اللهم بارك. يا سلام اخوان، شو الكشكوشه قداش الاخوان. الله يبارك فيك ودي السي عبد الله. الله يحفظك سيدي، مرحبا. احسن الله اليك. مرحبا بك اخويا. اخوان من بعد دكا ان شاء الله غادي نشوفوا مع ايوب شنو غادي يكمل لينا، وغادي نمشيو نشربوا اتاي باذن الله تعالى. راه اتاي موجود مكبوب دابا ان شاء الله. سي ايوب امين، فين وصلت يا خويا؟ خويا دابا كنديروا البصل ياك، والسي امين خويا ما عرفتين وصل مع البصله. هكا درنا سميتو ها هو شنو هو؟ الحامض، قرب الحامض ياك، الحامض طريفات. يا سلام. الشيره ديال الصيد عندنا، هاد العطريه وشي ديال الصيد. دابا نكون في البرية الصيد، هادشي هو اللي كديروا. هذا هو العطريه ديال العجل، ديال العجل. سبحان الله. وانا اول مرة كليت الردم معشبه في حياتي في العطريه مع امين، مع سي امين. وتانا اليوم ان شاء الله غادي نشوف سي امين كيفاش الامور عنده غادا تجي. هادشي كيشهي بلا ما يطيب. غادي نقادو الشوايش. شوف شوف عبد الله كيحار فيه دابا، شوف كيصب الرز. سي عبد الله الرز ما فيه. شوف والله يعطيه الصحة. شوف الدكة ديالك كتبقى عند اللمسة، ولكن هو عند الرز، فهمت؟ مول الرز هذا. ياك انا مول الدكة هذا ومول الرزه. وحنا غادي نشوف شوف الرز قداش داير فيه. وايوب ما كنساليش باش نصاوب الرز انا. يا الله، بلاتي بلاتي بلاتي، والله تتقى اخوان، والله تتشوفوا بالله. هاد راه ما فيهاش اتاي الاخوان. يا سلام يا سلام، واو، اللهم بارك اللهم بارك. سي عبد الله اخويا مرحبا، والله تراك ناضي بالله. الله يعطيك الصحة. مرحبا. يا سلام اخوان، شو بلاتي بلاتي، حل اخوان البراد، شو الكشكوشه اللي فيه هذا. فات لي صاحبي هذا، ناري كحل لي على صاحبي. يا سلام. اخوان رجعنا عاوتاني لعند ايوب والسي امين. العافية اللي شعل. انا جاي، انا غادي نمشي عندك. الله يعطيك الصحة، الله يعطيك الصحة. سير سير سيدي تما كنجي. اخوان دابا ان شاء الله غادي نمشيو عند حموده الصغيور باذن الله تعالى، نشوفوه اشنو دار لينا في العافية. يا سلام على حمادة، يا سلام. وسيدي محمد الله يحفظك. شوف شوف الله يحفظك من العافية. اقول امين اخوان. يا سلام يا سلام يا سلام يا سلام. سير شوف حموده، الله يعطيك الصحة، الله يعطيك الصحة وليد. يا سلام وتبارك الله على الاخوان. الله يبارك فيك. واش عرفتي وي، واش عرفتوا الريحة كيفاش دايرة يا صاحبي؟ صراحة عبد الله رشم من الليل ياك. اش كدير اخويا؟ كتجمع ياك اخويا؟ اخويا نخليو بلاصتنا نقية. الله بارك الله فيك. نبقاوها ديما نقية صراحة، ما عندي ما نتسالك اصاحبي. ها هي هنا ال poubelle، ما عندي ما نتسالك. الاخوان ها هو سي امين فين دارها، علقها هنايا تنساليو وغادي نحيدوها من هنا. هذه ديال ال poubelle، ونرجعوا عند سي ايوب. يا سلام. الله يعطيك الصحة. عندك اتاي اليوم ديال من الرزة. بسم الله. مرحبا. من الرزة. يا سلام. وانا مول الكرك. يا بسم الله. يا سلام بارك الله فيك. الله يحفظك يا سيدي. اخوان. يا سلام. ديك العبد الالهي هذه. يا سلام. روعه الاخوان، داكشي واعر واعر واعر. بسم الله. جوج جرات عاد كتوصل الماء. متر ديال الرزه. يا سلام. اخويا صحة خويا محمد. لا ممكن نشربوا مار. قال لك مار. شوف الله يجيب لك الصراحة. مالا خويا محمد، قلت لك باك اللي علمته في البرية. شكون علمك؟ هو اللي علمك. انا ري شفت صرعك ولد يعدو. دابا شكون اللي علمه؟ شكون؟ انا راه علمته باقي ما تزاديتيش يا صاحبي. علموه القطريين. وانا شكون علموني؟ هو. راني علمته، راني مشيت الخطر الاول. هو. تريح اصاحبي. انت ولدي عدو اصاحبي، ولدي ضرع. والله يعطيك الصحة اخويا عبد الله. مرحبا بك خو ايوب. يا سلام، داكشي واعر. خو امين تحياتي. الله يا داكشي واعر. امين امتى غادي نديروا ان شاء الله شي صيده بحال؟ مرحبا نهار السبت ان شاء الله. السبت باش نصيدوا السبت والحد موجود. وقد تقول لي البحر ولا يحزنوا زعما جمع راسك. مرة زعما بغيت ندير البحر. لا خلي البحر تما. نمشيو للبحر نهار اثنين. نهار اثنين نمشيو السبت والحد. بريكر اثنين البحر، اثنين وثلاث كاع. اخوان ان شاء الله باذن الله نهار السبت مشينا وصيدنا وتفرجنا في كريكر ان شاء الله. هذا الفران هذا بدات الفكرة ديالو من كريكر، كريكر حدا كريكر حدا كريكر، مغمسه في زيت العود وفي الاعشاب وتغلي مع الدكة ديال السي عبد الله. يا سلام باذن الله تعالى. ان شاء الله يا صيدنا ان شاء الله وتفرجنا نهار السبت ان شاء الله. غادي نديروا شي لقطة ديال كريكر خيالية وقت ما سالات بالليل، واخا نمشيو للشوكه ماشي مشكل. وكون على القرص. امين معنا. مرحبا خالد عبد الله ان شاء الله. غتقول لي الموسم ولا؟ لا ضروري ان شاء الله. صريح. تحية الاخوان الاصدقاء ديال عبد الله، فهمتي؟ راه صاحبي والله تحرى. اخوان دابا ان شاء الله ايوب غادي تجيب الضحكة صح يدير لينا شنو غيدير؟ سير ال cerise الاخوان، ال cerise. ماشي هي ال cerise عاد اللي عندك هذه ما عطيتش ال cerise. يا سلام حدا العويث يا شو الاخوان. خماش يا سلام. وهذه هذيك اللي كتعجبك الشيخ ياك. يا سلام. oui oui حراقه الاخوان، الحراقه الحراقه الحراقه. oui اش هادشي هذا اخوان؟ يا سلام. عوينات يطلعوا لك. يا سلام. لا يا سلام راه يطلع لك الجيله. اي لا راه واحد العوينات كيجيو. نقى هاد البلاصة هادي نحط فيها هاد الفريرين هاكا. غنقيس غنقادو لها الميزان ديالها ياك. غنشوفوا لها الفوق كيفاش غتجي الميزان. قلبها صافي ناضيه. واش خلصت واحد؟ شوف شوف تاكلها. شوف ها ملي تاكلها غتعرفوا شنو. امين صافي. خلي يدي جمر ونعاودو حنا نعاودو فيها. صافي حيد. يا بسم الله. هنا الاخوان راه كيهز منا هز هادي سيد وكيدير تحت منا لتحت حتى نوصلوا. يا سلام. ها هو الاخوان جلال. نعم خو. شي نار طلع لي الدم فهمتي. تحرقني. يا سلام يا سلام يا سلام. حرارة خويا. اللهم جلنا مع بعض. امين يا رب. يا الاخوان. يا سلام يا سلام. رائع. والريحه عطات ديالها يا خويا. ويا والله حتى الريحة عطات بالله. ايوب عزيز حنا غنزيدو بالعاد. هز هز هذا هز هذا لو حسين. فوق. يا سلام. دابا هو الفوقاني ديالها. يا سلام. ما كيبقى هو على الصاص شوية من الفوق. هذا هو ال principe حنا كنجربوا. ياك اخوان هذا اول تجربه، هذا ابتكار. كنا في الاول انا وخويا عبد الله كنا كنديروا، كاين واحد الفيديو كاين في ال page الفيسبوك ديالنا مغامر جلالي ومغامره ايوب جلالي، كنا كنديروا قاعدة وكنديروا اللاطه وكندفنوا نديروا تحت الجمر والقاعدة مباشرة. اليوم ابتكرنا هذه اللعيبة هذه، هاد الفران نشوف كيف غادي ان شاء الله اليوم باذن الله تعالى. اللي ينجح لنا مازال غادي عليه ابتكارات. يلا حي. يا سلام تبارك الله تبارك الله ما شاء الله العظيم يا حق. شوف واو اش بغيتي عندي يا ايوب؟ اسمح لي والله تسمح لي يا خويا الجيران. والتربه على سخونة. التربة كيهز بيا وحطها لي على رجلي. ترى بغا نصور الاخوان ولا شي. ايوب راه لي واحد محمد راه يشد بلاصتو. شوف بدا كيطرطق انا. تبارك الله. واو واو واو. عندنا شوية. ايوب انت اش كدير؟ خويا الزوين الجيلالي شوف واش واقع. وهذيك علاش دايرة ديك الليقه بحال اخويا هذيك ميلوده فهمتي. شوف هذيك درناها. اللهم بارك اللهم بارك. يا سلام بلاتي يا سلام يا سلام، زيد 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 زيد. تبارك الله. يا سلام، الله الله اللهم بارك. اللهم. تاني اش تفاعل؟ شو هذيك الله يرفع. عيد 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 يديك، تعال نشوف هذيك رفع. رفعت هذه الاخوة. اللهم بارك اللهم بارك. سير اخويا ولكن راه الحرارة اخويا، الحرارة قاصحة يا كاين. يا سلام. فران ديال فن العيش. كاين كتجي لي فران ديال فن العيش. الله جا فران ديال الله فن العيش. يعطيكم الصحة. كاين كثر النضا يا خويا. يا سلام. شوف طالع منه. يا ترى الريحة يا سلام يا سلام. سد اخويا سد. اخوان دابا الحمد لله وصلنا الوقت اللي نحطوا فيه اللاطه ديالنا اللي غادي نجبدوها ان شاء الله من الفرن العجيب ديال الحاج ايوب. واحد المنظر يا سلام يا سلام يا سلام يا سلام. سي ايوب اخويا الزين. اخوان وصلنا لحظة الحسب ياك. غنشوفوا التجربة ديال الفران اللي صوبنا، فران ديال فن العيش سميتو فران فن العيش. طاجين ما كنتمتعوش مزيان، لاطه كتجي زوينة. دابا غنشوفوا النتيجة واش اللاطه ناجحة ولا لا. والاخوان السي امين والسي عبد الله وولد محمد وعطينا الجواب والرئيس الجلالي ان شاء الله باذن الله تعالى. يا سلام يا سلام يا سلام يا سلام يا سلام. انا الرئيس الجلالي. اوه ها هي. سير اخويا سير. الله الله الله. يا سلام. لا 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 لا. يا سلام. الله تبارك الله. يا سلام يا سلام. اللهم بارك. يا سلام. اللهم بارك اللهم بارك. شو راسه ترى عطات قالتها سلمات. اللهم بارك اللهم بارك. راسها للسما. اخوان هادشي راه ما فيه لا مال لا حتى شي حاجة، داك الشيء طبيعي على حقه. اللهم بارك. يا سلام. اللهم بارك. يا سلام. بسم الله. الاخوان الحمد لله تحطات اللويطه ديالنا، تحط كل شيء. غادي نبداو ان شاء الله بالتذوق ديال السي عبد الله هو الاول، نشوفوا واش غادي يقول لنا في هاد اللويطه. السي عبد الله خويا. بسم الله. ما شاء الله دخلناك اللهم بارك. يا سلام. اللهم بارك. بلاتي غادي نشوفوا حموده اش غايقول لنا. شو هذا؟ يا بلاتي شوف لي حموده. حموده اش كتقول؟ كي جاك هذاك الشيء؟ تاز الفخذ هو عارف تقول يعرفوا اين تاكلوا اللحم. العطريه الاب. تاكل انت باك راني علمته. ياه شي باك قبل ما تزاد انت راني علمته. ايوب خويا واخا انت اللي طيبتي خاصك تقول لي اش كاين. هذا هو الدليل ان كل فتى معجب بابيه. ياك. تبارك الله، الله يصلحه والله يخليه. امين يا رب. انا غندوق يا رب. شوف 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 كذا صباك. شوف شوف. يا سلام سيدي امين. انت ما عرفت كي دايرة الامور. يعطيكم الصحة. داكشي ناضي. هو خويا الجلالي الا تعطلتي ما يخليك. الله يلو العفريت. الاخوان تانا ان شاء الله غادي ندوق دابا وغادي نقول والله الا غادي ندوق. يا سلام والله الا غادي نشوف الاخوان غنقول لهم داك الشيء بالتدقيق. يا بسم الله. مليح بابيني كحلنا بهاد الفران ما بقاش غنشوفو ديورنا. الاخوان والله الذي لا اله الا داك الشيء خطير، واحد البنه ما كايناش. اللهم بارك. اخوان عرفتي اللاطه راه شنو نقول لكم، لا اله الا الله محمد رسول الله. راه ما شنو نقول لك، قلنا لهم كولوا ما بغاوش ياكلوا فهمتي. والله الاخوان تا واحد البنه يا سلام يا سلام يا سلام. غنقلبوا ارانب. اول مرة صراحة كناكل هاد البنه مع ديك العطريه دي. اول مرة كتدخل البطن ديالي. مازال اول مرة. شوف مازال ما في العيش غادي تبنن. والله مازال ما في العيش. خويا عبد الله. سيدي ايوب الله يخلف الله يقوي الخير. ما شاء الله طبخ في المستوى بنا اللهم لك الحمد. شيء خطير كما قال سي جلالي، اول مرة كناكلوا ارانب بهذه الطريقة هذه. الله يعطيكم الخير والله يخلف عليكم ويقوي الخير. خويا محمد شوف غتقول لينا مال ايوب. ياك هاي عندك عقل عليها. تعجباتك والله تعجباتني. اخوان كناكل شوية فهمتي، والتاخر وقعد عبد الله شنو نقول لك راه ولد لي ضرعه فهمتي. الصحة والراحة سيدي. والله تعطيت حقي انا سي امين راه مازال كيقلب لينا في. في العويفيه. في العويفيه. تبارك الله اخويا امين. الله يحفظك خويا. ما كتبانش يا خويا، فين انت خويا؟ بان عندنا، بان. هو بان عندنا، عطينا رايك اخويا. الله يعطيكم الصحة، داكشي بنين تبارك الله. الله يحفظك لي voilà، وحفظها من الزوال. الله يحفظك لي اخويا امين. ديما هكا مجموعين، نبقاو ديما تعرضوا علينا. مرحبا اخويا امين. شوف ولكن انت طيب امين امين في وقت الحين ان شاء الله غادي نجيو معنا الفران ديالنا ان شاء الله. ان شاء الله ونضربوا الحجيدات في البرية ان شاء الله. ان شاء الله نديروها في المصيد الى سهل الله. ان شاء الله بالصحة والسلامة ان شاء الله. ويكون معنا الرئيس عبد الجليل نديروا كبسة ان شاء الله. مرحبا بك اخويا ايوب. الله يحفظك يا خويا عبد الجليل. رئيس جلالي انا اخويا مازال كيشدك اخويا عبد الجليل؟ موجود الخير اخويا، موجود. اذا مازال كاين الدكة، مازال كاين الدكة، ولكن شوف اخوان مازال كاين الدكة ان شاء الله، مورا الدكة ان شاء الله نتلاقاو مع رئيس الجلالي. راه العظومه، العظومه حلونا والله ما كاين ختها صراحة. داكشي ناضي، ماشي ناضي، ما فهمت والو انا في العيش. والله ما فهمت في العيش اخويا الجلالي، الله يرحم لك الوالدين. ملي نقول لك في العيش ما شاء الله. عبد كضحك جلالي اخويا في العيش. والله حتى داكشي واعر. شو هاد العظيمات كنبقى نعايد بهم. مزيان اخويا. انا شبعت فيه وقال لك ليتهم بعضهم صافي. الله يعطيك الخير اخوان، تلاقاو فوق الشارع. اخوان على هاد الكيك هادي وصلنا ان شاء الله على ختام الحلقة ديال اليوم ان شاء الله. نشوفوا الارتسامات تاع السي ايوب وديال سيدي عبد الله. سي ايوب اخوان نتمنوا ان شاء الله تكون الحلقة ديال اليوم عجباتكم ان شاء الله. اللي باقي ما تابوناش يدخل تابونا معنا في القناة. نتمنوا يكون عجبكم الفيديوهات اللي كندير انا والسي الجلالي. نتمنوا المحتوى ديالنا يزيد لقدام، كاين افكار، كاين ابتكارات ان شاء الله. داكشي كل مرة غادي نبينوا حاجة ان شاء الله مع الرئيس الجلالي ديالنا باذن الله تعالى ان شاء الله. ونتمنوا الحلقة تعجبكم، وكنشكروا السي عبد الله والولد ديالو. خويا عبد الله الله يرحم لك الوالدين. السي عبد الله اش نقول لكم، الله يعطيكم الصحة، وكنطلب الله سبحانه وتعالى يزيد يوفقكم وتزيدوا لقدام. امين يا رب. هذه القناة وحتى هذا المحتوى اللي كديروا نتوما ما شاء الله، محتوى كيستافدوا منه الكبار والصغار، وكيعجب الكبار والصغار، وان شاء الله تكونوا من احسن الناس اللي كيديروا هذه المحتويات الزوينة. ونطلبوا من الله سبحانه وتعالى ييسر امركم، والله يتاويكم الخير انتم بجوج. امين يا رب. والله يوفقكم لما احسن من هذا الشيء ان شاء الله. الله يبارك فيك، الله يسخر امركم، والله يخلف عليكم. وشكرا اخويا بزاف على هذه الاستضافة، الله يعطيكم كنشكروكم والله. الله يحفظكم اسيدي وتبارك الله يبارك فيك. والزين حموده انت ما غتقول لنا والو في العيش، هذا هو في العيش الزين كيضل يتفرج فينا. قال لك هذاك حلقة باش تفرج في راسك. سيدي امين، سي جلالي، قول لنا اخويا ارتسامات ديالك في هذا الاخر. الله يخلف عليكم والله يقوي الخير والله يرحم به الوالدين، حفظكم الله ويجعلها في ميزان مقبول ان شاء الله. الله يبارك فيكم. اللهم اديمها نعمه واحفظها من الزوال، والله يخلينا ديما هكا، والله يخليكم ديما مجموعين، والله يسهل عليكم في هذه القناة وهذا المحتوى اللي كديروا. كنشكروا السي عبد الله والشباب الولد ديالو الزين. والله يخليكم لبعضياتكم، والله يخلينا ديما هكا مجموعين. الله يبارك فيك اخويا امين، الله يجازيك بخير، وحتى حنا كنشكركم بزاف والله. اخوان راه اخوان مازال عبد الله راه اخويا وامين خويا، هادو مازال غادي تشوفهم معنا في البرية ان شاء الله. ومازال كل واحد وراه تخصصات عنده، كل واحد عنده اسرار ديالو داخل، غنكتشفوا ان شاء الله من القدام ان شاء الله. وصلنا لنهاية الحلقة. السلام عليكم. السلام عليكم.